من فضلك في شوف على ناصر، اليوم المشكل الكبير في الكره الجزائرية وخاصة مع الفريق الوطني، كاين les pro بالماضي وكاين les anti بالماضي. ها هو المشكل، الاشكال ولاو ماشي يحبوا الفريق الوطني. واحد يهضر كيفاش بالماضي، ها في الماضي راح، احنا بالماضي اسمع، احنا بالماضي على راسنا ولا c'est un ancien joueur، ancien entraîneur، دا titre، يعطيه الصحه، خدم راح. اليوم عندنا entraîneur جديد، عندنا فريق جديد نمشيو معاه. علاش انا دوكا قاعدين نحكوا على بالماضي؟ بالماضي اسمع، كاين les pro بالماضي وكاين les anti بالماضي. للاسف. اللي اسمع، اللي كانوا يسيبورتيو ضد l'équipe nationale دوك ولاو مع l'équipe nationale، واللي كانوا يسيبورتيو l'équipe nationale ولاو ضد l'équipe nationale. للاسف الشديد. يا الناس، يا ربي يهديكم ويهدينا ان شاء الله.